الربوة، توت الأرض، البردقوش، البصل، الفجل، الكرنب، الزوفة اليابس، جراب الراعي. دي كلها أعشاب. علاج السعال الشوفان، وياخد الزعتر والزعتر البري، وياخد الراش والشمر. طب عايزين يا عم أحمد كمان 5 زيوت نشربها وندهن بيه. حاضر، تشربها وتدهن بيه وماله، مفيش مشكلة. زيت البردقوش، زيت النعناع، زيت البابونج، زيت البصل، زيت الجرجير.